لا عيب في العمل، العيب في الكسل. كلمة على الجرح. في هذه الحياة لا شيء يكسب الإنسان كرامته مثل عمله، مهما كان بسيطا أو متواضعا. العمل الشريف مهما صغر في أعين الناس هو في الحقيقة تاج يزين رأس صاحبه، لأنه لم يمد يده لأحد ولم ينتظر عونا بلا مقابل، بل سعى وبذل جهده ليكسب رزقه بكرامة. البعض ينظر إلى بعض المهن نظرة دونية، كأنها أقل